السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان مبارك سعيد وكل عام وانتم بخير بالصحة والسلامة يا رب. اليوم ان شاء الله بغينا نوجدوا فطور ساهل ماهل بالقلايه الهوائيه، يعني ما تحتاجيش توقفي النهار كامل في المطبخ. الساعة الاخيرة قبل من المغرب توجدي بالخف وصفات ديالك. غادا نبداو ان شاء الله. غادا ندير واحد الكوكليات. انا عندي ثلاثة ديال الكوكليات، حيت حنا كاينين غير ثلاثة في الدار. نبداو بالتوابل ان شاء الله. هنايا عندي الثومه وعندي الحامض مصير مقطعه طريفات صغار، والثومه حتى هي. هنايا عندي سكينجبير، هنايا عندي كركمه، شوية ديال الكركمه، معلقه صغيرة من كل حاجة. عندي ثلاثة الكوكيز، ما عنديش بزاف. هنا شوية ديال التوابل ديال الدجاج. وهنايا خديت شوية البزار. معليش انا عندي صبعي الكبير مهرس كنقدرش نسد الحاجة بزاف، والسيبوره ديال باش كنصورت هي تهرسات لي، ملي بغيت نحطها دابا تهرسات لي. المهم عام ديبانيا وصافي، التصوير ما يكونش هو هذاك اليوم. المهم قبلوا عليا صافي. هنايا عندي واحد الدويمه ديال القزبر، هنا عندي واحد شوية ديال السمن، هنا عندي باردون انا صايمه دايخه، عندي الزعفران الشعرة، ناخذ واحد شوية الملح صافي. ناخذ الكوكليات باش غنتبلهم. كي قلت لكم انا عندي غير ثلاثة، حنا غير ثلاثة في الدار. المهم ما كنخدم مع صبعي، ما كنقدرش كيفاش ندير بزاف. المهم قبلوا خلاص. انا المهم انايا تبلتهم كاملين، غادي نخليهم واحد الساعة ولا ساعتين، نخليهم حتى تدخل فيهم شوية الاقامة. واني عقدتهم، عملت لهم في رجيلاتهم داك الخيط ديال الطبخ باش ما يتحلوش ليا في l'appareil. هنايا انا خديت دابا من بعد من ساعتين، خديت l'appareil القلايه الهوائية، غنحط عليها شوية تاع البصله باش يجيني بحال محمر، بحال كنحمروه في العادي صافي. وغنحط عليها الدجاج على البصله. صافي وغنزل عليها هذيك الاقامة اللي بقات. صافي دابا غادا نحطها طيب. هي هنايا في l'appareil غادا نخدموها. المهم راه انا عندي فيها جوج، هذه باش كتنفعني عندي فيها جوج، يعني كندير كلشي في دقه واحدة في مرة واحدة. انا غندير هاد الكغاتان حتى هيا، انا غنبروغراميها باش غيطيبوا لي بجوجهم في دقه واحدة، يوجدوا لي في دقه واحدة بجوج. طاح لي التليفون، معليش شادها غير بيديا ويطيح. قلت لكم انا كنصور عا بيديا مع صبعي مهرس. ها هو هنايا شتي دغيا كيبدا يتحمر دغيا، ما يعني ما خداش بزاف، ناخذ ليا 25 دقيقة وطابا هو بدا كيدخل فيه الطياب، وها هو تحمر كي كتشوفوا صافي. مرة كنبدا نقلبو، ضروري كنقلبو الدجاج باش يتحمر بكل الجوانب ويطيب كله. هنا ان شاء الله غنوجدوا واحد الكغاتان. انا خديت الفلفله اللي شحرتها بشوية ديال الزيت، فلفله حمراء خضراء اللي عندكم، الملونين اللي عندكم اللي حاضر. المهم ما قبلوها التصوير ماشي هو هذاك التليفون، راه عام كاليا وصافي. وهنايا عندي الدنجال حتى هو نفس الطريقه، درت شوية المليحه وشحرته شوية ديال الزويته، ومن داكشي اللي موجود في الثلاجة، داكشي اللي كاين في الثلاجة جبدته هو اللي كان غنخدم به، ولكن غيجي كغاتان غزال. والبطاطا حتى هي قطعتها صغيرة وشوحتها بشوية ديال الزيت وشوية المليحه. دابا غناخذوا داك la sauce اللي غادي يمشي معاها. غناخذ جوج بيضات، المهم راه كنتعذب باش نحل البيض مع الصباح الكبير مهرس. انا ديت جوج بيضات، غادي نخلطهم شوية. نزيد عليهم كريمة الطبخ، شوية ديال البزار، الفلفل الاسود، هنايا شوية ديال الزعتر، هنايا شوية ديال الملح، كتنسمو باش ما بغيتو، هنا شوية ديال الفلفله حمراء، كتعجبني تعطي داك اللون شوية ديال الفلفله حمراء. هنا غندير النص ديال الفرomاج والنص الاخر غنخليه حتى نغطي به الكراتان صافي. وغادا نميلونجي هادو كلهم. صافي وغادا ننزلهم في ال moule ديال الكراتان. نحاولوا نديرهم كاع في الكراتان كلها، نديرو فيها هاد la sauce. صافي دابا ها هي يا وجده، غادي نحطها حتى هي في القلايه الهوائية باش طيب. نزل عليها pardon ال fromage اللي بقى لي. صافي ونحطها دابا طيب. صافي الدجاج الكوكليات راهما يا وجدو، pardon هذه الكغاتان حتى هي راها وجدات، شفتوها كيف تحمرات مزيان. اما هاد القليل الهوائية يعني والله العظيم البنات اللي مشجعه بغات تاخذها غتاخذها. هاد ما نتو بالاخص لا لقيتو هذه اللي فيها جوج، ما تبقاوش تسناو ديروا كل حاجة بوحدها، كديروا جوج في مرة واحدة وكيطيبوا لكم جوج في مرة واحدة. صافي وغادا ندير حتى واحد الكيكه حتى هي نتوما كي كتشوفوا الدجاج راه كيجي بحال دجاج محمر، وها الكغاتان ها الكيكه درتهم فرديين حتى هما كيجي زوين. الدجاج كيجي محمر بحال محمرها في الطنجره العادية. وهذه هي الوصفة تاعت اليوم.